طائر عرف في الأرض من هو؟ أول طائر عرف في الأرض هو مونيسكو. فاهم. لا، طائر. طائر هو روسي. تبلوكو في الناس، هذه لا حياة في الدين. انا نهضر معاه. الدولة اللي عرفت التلفاز هي الألمان. هو على كل حال حسب ما نفهم هو سندوخان. وش بيك انا لا فلبو كاليمير كوس هو اللي اخترع التلفزيون، ولا لا؟ حسب انا ما فهمتي، هو اللي اخترع التلفزيون ولا هذه ما تزيدش تهضرنا عليها، راك باغي تهبلنا، راك ترجعنا فينا الهوليوود ولا تشوف فينا ميكيات ولا مش عارف واش تشوف فينا جراندايزر ينطلق ولا مش عارف واش تشوف فينا كاع. هل صحيح أن الثعابين لا تقترب من الأماكن اللي فيها رائحة بترول؟ ثعابين لا تقترح. ثعابين normalement على حسب ما انا نفهم ماشي تقرب البترول، هي على اساس دير مخيمات تحت الارض. تقترب من الأماكن اللي فيها رائحة بترول ولا ما تقتربش؟ Normalement تقترب. اسمها ما كانش منها المعلومة. لا لا، كاينه منها. السلام عليكم ورحمة الله. هذا من لم يعطيني فيسبوكي يعني من انا راهم بيرا طاولي فيسبوكي. هل صحيح أنه الثعابين لا تقترب من الأماكن اللي فيها رائحة بترول؟ لا لا، تقترب. اسمها ما كانش منها المعلومة. كاينه منها. يولي ال moment واحد يولي طيح normal زعما. فيكتيم كار السب والعتاب، ارواح لي كومبلو اخرج لي طابي، ارواح نصفوش كان بيناتنا صاحبي. وكان نقول لكم غادي نودعوا السنة اللي مضات 1918. اسمع خليني خبزي تم، اسمع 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 يا ودي اسمع، ادي خبز مع اسمع اسمع يا ودي اسمع، لا تفتحليش خبزي يا ودي، يا ودي ادي خبزي، اسمع اسمع يا ودي ادي خبزي، ما خبزي يا ودي يا ودي، اطلق طيش الخبز سما ودي، اسمع طيش لي خبزي يا ودي، ربي ودي هات لي خبزي يا ودي، اسمع امشي لو عيب عليك يا ودي، اسمع اسمع يا رو عيب عليك، لا معليش معليش معليش. انا نبغي الليل والظلمة نهبلك مجزرة يا البشرية يا السلام عليكم ورحمة الله. الجزائر ما تتحرش، وكان المرأة الجزائرية ما تتحرش. شفتهم elles ont été agressées، ضربوهم حولهم لي. امرأة. مش كان عامل كتاب. اسمعني خويا، هاو تو باش تزني خويا شكري والسيد ذي نتكلم نقول حاجة. اذا كان ربنا سبحانه وتعالى الله تبارك وتعالى حرم القران. يا خويا كش راح نفهمك يا خويا، هذا الانسان يا خو اقسم بالله pour moi يا خو fan ماشي rappeur يا خو، هذه عندها بزاف يا خو، دوك نحكي وحنا من البال تاعها يا خو. قبل إنها أعراض عادية. واحدا، وإلا سيستمر هكذا 3 دقائق. يحتاج واحدا. صدمة كبيرة يا والقلب، يا كان déjà في حيرة قلبي، كان déjà في حيرة. نعم، لو كان دوك تشوفي الاسئلة تاع لو كان. donc خديجة بن حمو، ولو كان لازم عليك توجهي رسالة للي هذاك جرحك في يوم من الايام، بين قوسين ما كانش على بالو بلي راح تولي Miss، بمعنى اخر واحد اللي حبك وحبيته وخلاك، مش دار في بالو بلي راح تولي Miss في يوم من الايام، واش تقولي له اليوم؟ قولوا النتيجة راك تشوف فيها. انا ماشي بنادم، سما انا ماشي بنادم انايا هكا. وتلفوني فيك وربي وكيلهم وهاك وكيلهم وهاك ما حد يظهر معاك. بوك ندور لك عقلية، بوك ندورها لك عقلية ياك. حنايا ميلو ما نطيحوش، وين ما نستسلموش، عارفينو ما نطيحوش. كي نشملوش راقب رقق بقى في دوش، كي نشملوش نضرب ضربة نخطف زوج، معاشر جنون بالك تدخل الجبانة يا اخي تايا وتموت تحت الارض قبلني انا، نعمر لحمك بالدود في وسط بور نديرك خانة، جيبك لساني بالروش. كنتي صوفيا دار الفيديو بالمعات تربيتها غدوه حطوا الفيديو. السلام عليكم. السلام عليكم. لا حبه. طلب هذا الرجل وجبة إفطار تحتوي على فطيرة وبيض وقهوة. هذا aucun jus. Hey. Oh shit.